السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة النهاردة هتتكلم عن تفسير ورؤية الفستان القصير في المنام. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كانت صاحبة الحلم عزباء فرؤيتها للفستان القصير يكون في الدين أو الصحة، ولو متزوجة تكون مؤثرة في عبادتها أو زوجها مؤثر في حقها وفي دينه، أو هناك مشكلة مع زوجها. والفستان الطويل له رؤية حميدة بعكس الفستان القصير. لو رأت الفتاة العزباء أن ترتدي الفستان القصير فيدل على كشف سر لها أو عريس غير مناسب. والمرأة المتزوجة إذا حلمت بالفستان القصير يدل على تغيير أحد صورتها أمام زوجها، وخاصة لو لم يكن هناك غطائر للرأس أو يتركها زوجها ويسافر. وإذا كان الفستان القصير أو متسخ فيدل على سوء الحال أو أخلاق فاسدة. تفسير ورؤية الفستان القصير في الأحلام. الأحلام عادة تكون غريب، فالثوب أو الفستان القصير له العديد من التفسيرات. فإذا رأى الحالم أن الثوب القصير يكون أزرق يدل على الخير الوفير والرزق، أما إذا كان أسود يدل على الحزن والمشاكل والخصومات بين الزوج وزوجته. أما إذا كان الفستان لونه أبيض فيدل على سفر قريب. وإذا رأى النائم أن الفستان قصير ومقطع وممزق يدل على الحزن والمرض. وإذا رأى الحالم أن أحد أقاربه متوفي وهو يعطيه الفستان القصير يدل على الفرح والسرور. أما إذا رأى الحالم أنه يرتدي ثوبا قصير فيدل على أنه مؤثر في حق زوجته وعليه مراجعة نفسه. أما إذا رأت الفتاة العزباء أنها ترتدي فستان قصير يدل على وجود عقبات ومشاكل في حياتها أو اتخاذها قرارات مصيرية. أما إذا كانت متزوجة ترى نفسها ترتدي فستان قصير يدل على التأثير في العبادة أو التقصير في حق زوجها. وأيضا يرى العالم ابن سيرين أن لبس الملابس القصيرة في المنام يدل على رؤية سيئة، لأنها تشير إلى ضعف الإيمان وعدم التقوى. ويفسر الحالم على حسب رؤية الحلم به، ويتم تفسير رؤية الفستان على حسب لونه. فإذا كان لون الفستان أسود يدل على أن سوف يصيب الحالم حزن وهم ومصيبة. أما تفسير ارتداء ملابس قصيرة للعزباء، عندما ترى الفتاة العزباء أنها ترتدي ملابس قصيرة يدل على مواجهة متاعب ومشاكل وصعوبات كثيرة. أما إذا كانت الملابس قصيرة ولونها أخضر يدل على أنها سوف تتخذ بعض القرارات المهمة. تفسير رؤية ارتداء الملابس القصيرة للمتزوجة. فرؤية الملابس القصيرة في الحلم تدل على التأثير في دينها وواجباتها كالصلاة والصيام. تفسير رؤية ملابس قصيرة للحامل. يدل رؤية الملابس القصيرة للحامل تدل على حمل سليم ومولود سليم وصحة جيدة. ودي تكون نهاية حلقة النهاردة عن تفسير ورؤية الفستان القصير في المنام. أتمنى الحلقة تنال إعجابكم، وأتمنى تدعموني باللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتظروني في حلقة قادمة من فسر حلمك مع ياسمين.